الجمهور الكريم، مرحبا بكم في الحصة تاعكم المشهورة جدا جدا جدا، حصة جاك المرسول، جاك الهم، جاك الزمر، جاك الشر، عفوا عفوا. علاه تجيبوا لي في هذه الحصة هذه؟ علاه؟ انا نحب الاطفال، نحب الحصص تاع الاطفال الصغار، نحب البراءة، ولكن معليش، الحصة هذه اللي تريقلي امور الناس. اليوم جاتنا اسره اللي راح نتعرفوا عليها باش نريقلوا المشكل تاعها. تتفضل معنا في البلاطو. مساء الخير يا وليد. تفضلي. هذه الحصة يا جمهور الكريم جاتنا من المغرب العربي الكبير، لأنه بكل بساطة الأب من المغرب، الأم من تونس، والابن من الجزائر، من أزفون بلد القبائل. بلا فمك بلا فمك. مرحبا بكم، مرحبا بكم الجمهور. هذا الأسرة اليوم تعرفوا على المشكل تاعها اللي عندهم، لأنه الابن متزوج بمرأة والأم تاعو رافضتها. الأم تاعو كما راكم تشوفوا فيها مشرارة مسمومة، الشر يخرج منها يا لطيف، رجلي المشاكل تاع الناس هنايا. لكن معليش راح نتعرفوا عليهم. قدمي نفسك سيدتي. ايه ومعك الحاجة عباس. حاجة عباس. مرحبا بك الحاجة. وهذا البغل هذا شكون اللي معك؟ ايوا هذا هو اللي مكركرني، هذا هو وليدي اللي ما عندوش الزهر اللي جيت على جالو. مرحبا مرحبا، قدم نفسك. اسمه لقب. L'inspecteur ماركو. L'inspecteur ماركو زوج البنت. عمروها لي روج عمروها. مرحبا بكم. اليوم راح نتعرفوا على المشكل تاعهم. سيدتي قدمي المشكل تاعك باش الناس تعرفوا. ايه واش نقول لك يا ولدي، واش نخلي؟ خلي هو يهضر. اهضر يا بغل. انا نهضر مرتي نقول لها بلي علاش ديري لنا المشاكل؟ انا نحبك شوية، انا نحبك شوية. قول لها واش تحب. Parce que انا نحب يما اكثر، يما اللي رفدتني 24 شهر، رضعتني 10 سنين، وليت راجل بسببها. نقولها الام الحنون احبك. بلع فمك بلع فمك. شكرا، سمعنا الاهتمام تاعك. هاي الكاميرا وراي الكاميرا، وراهي الكاميرا. هاي الكاميرا سيدتي، وقولي لزوجة بنتك واش حبيتي تقولي لها. ضربتني يا وليدي وعقرتني، بصح معليش انا وجهات الملايكه. انا جيت نقول لها يا بنيتي ارواحي نحطك في عيني عشان ما تخصك، غير نعرفوا وين راكي. بلعي فمك. شكرا شكرا، بلعي فمك سمعناك. يعيشك. شكرا، بلعي فمك. اذا كما قلت لكم مراسل تاعنا راح بال vélo تاعو. مازال ما راكش هنا، هاني هنا بين نروح بين نوصل بريا matériel كم قديمة وحابس كل يوم حابس. ها روح à pied. ما نروحش à pied، بين نوصل بريا بين نوصل بريا. جيبوا لي داك ديك تاع فرنسا. اسكت، هبلتوني. هاد la production تاع الزمر هذه. دبر coupez coupe coupe. بدلوا لي الكرسي. سمحوا لي سمحوا لي، راني شارب الشراب فقط. شوفوا معنا هاد الصور. المراسل تاعنا راح عند السيدة زوجة تاع البغل وجبنا هاد الصور، شوفوا معنا. انا نقول لهم مازال ما راكش، يقولوا راه جيبوا لي ديكاتلون. السلام عليكم خي. السلام ورحمة الله. عيط لاختك، عيط. شو خي؟ عيط لاختك. علامة. Puisque عندها invitation جاك المرسول. قال عيط لاختك. ها اختك خي. اقلع. علي ما تحوس. عيطنا الكريم عيط. واش بينك وبينها؟ عندها rendez-vous. عندها rendez-vous. دقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الخدمات يا رب. اي رقاز رزم الباب. ما كانش رقاز، روحي بالك تكون يما. قال غير ال cauchemar. انعم. انت مدام كريمة؟ هي انا هي مشكل. وين كنتي وين كنتي وين كنتي من صباح ندي بالكف، وين كنتي؟ سيدتي الكريمة شكرا كي جيتنا للسطح، احكي لنا المشكل تاعك مع عجوزتك. انا اخويا نقول لك الصح، انا ولا غير بغيتها ودرتها كيما ما ياي، بصح هي واعرة وما تقرش بالخير. خطره درت عدس صامت كي الرهج، فرغته لي على راسي، حرقت لي انا راسي كامل محروق ووجهي كامل محروق. شكرا، بلع فمك، انت ثانيك باينة ما تسواش. بصح نقول لك الصح، اي واعرة واعرة ما شفتهاش. على كل حال حصة تاعنا جاك المرسول باش ترونجي بين الناس وتصلح امورهم وتصلح خير. انا ما نصلحهاش اخويا، عندي ما نصلحك، ما تعرفهاش. هي واعرة وتضرب، راهي كل بلعي بلعي فمك، انا أسنان نطلب منك بلعي بلعي، انا نطلب منك تفتحي الرسالة الان. ياي راهي كل كلب المكلوب. صح صلح احسن. طيب. ما نفتحش اخويا، ما فتحي نفتحش. الرسالة من فضلك. قلت لك ما نفتحش. فتحي يمات الرسالة. اي واعر خويا. قلت لك نبقى معاك انا، هبلتوني. فتحي يمات الرسالة، قولي نفتح الرسالة. هي تضرب وانت تضرب، حرام عليكم. راسي محروق. قولي نفتح الرسالة، قولي. ما نفتح الرسالة. هيا صح، افتحي الرسالة، هيا ادخلوا، هيا روحوا، هيا ادخلوا، هيا ادخل. هاي بلعي. هنا عمي عباس، بنك هذا لقيته عند دار هذه، شايل la frigidaire و cuisinière وطابونه وقاعد تما. ايش هذا يا؟ انا بلع كل. هيا كنتي هكذا هكذا هكذا. شكرا، رجعوا ليا رجعوا ليا، رجعوا. امشي امشي. اذا كما شفتوا العائلة البهلوله تصلحت والحمد لله، والان نمر للعائلة الثانية في حصة جاك البهلول. جاك شكون جا؟ ورا شكون جا؟ شكون؟ نمروا للعائلة الثانية، العائلة اللي راح نحو لها مشكل كذلك راح نصلحوا بيناتهم. راه معنا واحد من العائلة عنده مشكل كبير. فين راك يا اخي؟ شكون اللي عرضك للحصه؟ الله يقلع عليا ما ماني عارف. شو انا زعما قلت بالك واحد البوليسي خطره في الصطاد كان ضرني بصبعه، الله بسي نوض هذه، قلت بالك قال لي اسمح لي خويا. وكي نعاونك ما راكش بعيد على كل حال، هو مرأة ولابسة la robe blanche. الله يقلع عليا ما عرفتها. خطره واحدة من لقيتها خارجين من الحمام عندهم فاتحة، قالت لي هاك ودي 120 خلصني الضوء باش ندير des jockeys، شيتها حبه لك. شكرا، ما راكش بعيد على كل حال، هي زوجتك. زوجتك فهمت ولا ما فهمتش؟ والله ماني عاقل عليها. هاي ليك، اخرجي انت، اخرجي اخرجي، هبلتوني انا، اخرجي. هذه دارت فيها الشر هذه، والله ما سمع لك في ديك الدار. مازال كاين l'espoir. اللي تحسني الله يرحمها. عبود. واه. تناسي les souvenirs. واه في البحر نيشا كنا نتمشوا، كنت لابس مايو انا. ونسيتي ال merlan و l'espadon اللي خلصتهم عليه. اي حبك انا من القرية قال لي l'espadon خلص عليا الله تشاو، زدت 40000 تقول لها. شكرا، بلعوا فمكم في زوج. اذا العائلة راح تصالح قدامكم. يفتح الستار ولا ما يفتح؟ لا ما كان لا ستار لا والو، ما نحلش، ما نهضرش معاك يا سيدي. من فضلك افتح الستار. والله ما كذا عليا ما نحله. افتح الستار ولا تفتح الستار ولا ما تفتحش؟ تهبلوني انا، راح تهبلوني في الحصة تاع. تفتح ولا ما تفتحش؟ لا نحل صاير. la robe blanche كاع ما قلعتيهاش، حماضت. شكرا ايمان، كما راكم تشوفوا العائلة صلحت. الاسبوع الجاي ان شاء الله في حصتكم جاك البهلول ولا المزطول ولا صحيح اخويا، اديها وتربحوا لنا خلاص الحصة. حي حي صافي حبستوا التلفزيون.